السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواتي، اليوم جبنا لكم واحد الثمن مناسب، 350 درهم، يعني 35,000 فرنك، يعني 35 الأورو، باش الناس ديال برا يفهموا، الناس ديال المغرب يفهموا. 35 أورو باش تفهموا. هاد الصالون مغربي باش تيتعدل، هذا ما دايرلوش 40 الأورو أو 50 الأورو أو على حسب الثمن ديالنا ديال المغرب، يعني في المثال 400 درهم أو 450 درهم أو 600 درهم، حيت كاين عندنا بزاف ديال الصالونات باش تفهموا الإخوان. الصالون عندنا تيبدا من 600 درهم حتى 350 درهم. هاد الصالون هذا ديال 450 درهم تنحسبوه يعني ب 350 درهم، يعني 35 الأورو، باش الناس ديال الجالية ديالنا المغربية اللي في أوروبا يفهموا الثمن. علاش الإخوان تنجي باش نشرح لجميع الإخوان، وكما قلنا لكم دائما حنا تنتواجدوا في مدينة العرايش في الشمال. مرحبا بكم عندنا داخل المغرب، خارج المغرب، كنا خوت مع بعضياتنا ونديروا اليد في اليد ونتعاونوا مع بعضياتنا. الدنيا هذه الله سبحانه وتعالى خلقنا في الدنيا إلا نتعاونوا. كما تنشرح لكم هنا في الوجه الإخوان، كما تلاحظوا، الوجه تيكون فيه 23 سنتيم بواحد تيجي أرضي كما تلاحظوا. ال finition بلا ما نهضروا عليه، في النقش ديالو، في الصبيغه ديالو، في العمارة ديال الصبيغه، يعني شي حاجة ممتازة. وتمشي ارضي كما تلاحظوا معنا، تيتحط على الزربيه ما تدخلش شي حاجة لتحت. وكما تلاحظوا النقش ديالو والمنظر ديالو شي حاجة ما شاء الله تبارك الله. انا هادشي كامل تنبغي نشرح لجميع الاخوان باش يعرفوا الاثمنه ديال صالون مغربي. تنحسبوه حنا صالون مغربي، فراش مغربي في المثال. علاش نقول لكم هكا؟ حيت كاين دابا الصالون اللي تيتخدم ب 600 درهم، 800 درهم، على حسب العود وعلى حسب الجودة ديال هذا. راه عود مزيان ونقصنا له شوية في الثمن. كما تتعرفوا هذا الصالون هذا تيدير 400 درهم، 450 درهم، حنا درنا له 350 درهم، يعني 35 الاورو على حساب الجالية المغربية باش تفهم. والتكايه كما تلاحظوا فيها 10 سنتيم ديال الغلط ديالها ومخدومه بالعود كما تلاحظوا معنا. ومرحبا بكم عندنا حنا الاخوان. حنا الهدف من هذا الشيء كامل هو نوريو للاخوان الطريقة ديال الخدمة ديالنا، وان شاء الله اللي بغى شي حاجة من الناحية ديال خوتنا المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب تنقول لكم مرحبا بكم عندنا في الشمال. واللي بغى شي حاجة عندنا الهاتف ديالنا، وكما تلاحظوا حاليا يعني راه كاينه في القناة ديالنا، وهاد القناة هادي درنا الا باش نستافدوا كاملين. واللي عجباتو المحتوى ديالنا والصنعه ديالنا يدخل عندنا ويشترك عندنا، واحد اللايك ومرحبا والف مرحبا، باش الفائدة تمشي للجميع، كلشي يستافد. كما تتعرفوا خاصنا كلشي يدي واحد الفكرة على حسب هاد الصالون المغربي. كما قلت لكم دائما كاينه بزاف فيه ديال الانواع. انا تيعجبني نوضح لجميع الاخوان كل واحد يفهم. الصالون ديال 600 درهم وديال 800 درهم يعني تيكونوا تقريبا مشابهين مع بعضياتهم، غير في العود تيكونوا مبدلين. كما تتعرفوا كاينه ال pino rojo، كاينه ال bois rouge، هذه كما تتلاحظوا راه نتوما شفتوها، هذه كنا باقي تنخدموها تما باش كنت مساليها، كنت باقي ما ديتهاش المولا. كما تتلاحظوا هذه ال coiffeuse بالكرسي ديالها شي حاجة ما شاء الله. يعني بغيت نعطيكم واحد الدورة وواحد الفكرة على المحل وعلى الصنعة اللي تنخدمو. وتحية لكم وتحية لجميع الصنايعيه، اسم داخل المغرب خارج المغرب. كما قلت لكم دائما خوت مع بعضياتنا. وهذا هو الصالون ديالنا الاخوان. كما قلت لكم اللي عجبو المحتوى ديالنا والصنعه ديالنا والصنعه العصرية ديالنا مرحبا به والف مرحبا. واللي جا للمغرب مرحبا والف مرحبا. كما قلت لكم هاد الصالون راه 350 درهم، مرحبا بكم. والجودة ما نهضروش عليها، الجودة ممتازة. عندنا بزاف ديال الديكورات ديال هاد الزواق هذا. عندنا راه تيبدا من حنا ما الحد الثمن اللي دايرين يعني بين 800. كاين هذاك النوع اللي تنسميوه حنايا تيكون منقوش ومخرج. هذاك تيبدا من 800 درهم، كاينه 600 درهم، كاينه 400، كاينه 450 درهم. حنا هذاك ديال 400 درهم حسب له 350 درهم. ومرحبا والف مرحبا، كما قلنا لكم تنتواجدوا في مدينة العرايش. مرحبا بكم، وتنتمنى لكم اول حاجة الصحة والسلامة، والله يوفق الجميع. ما هذا الشيء هذا الاخوان، كما تتعرفوا غير ديال الدنيا تنزينوا بها، كما كان لقمة العيش وصافي. ما الله سبحانه وتعالى نطلبوا الله يسمح لنا ويغفر لنا، لينا وليكم ولوالدينا ولجدودنا ولجميع اخواتنا. واللي عنده شي وليدات الله يوفقهم، واللي مريض الله يشافيه. دائما الاخوان ندعيو مع بعضياتنا، والدعوة الغايب تتكون مستجابة. الله يحفظ الجميع يا رب العالمين. هادشي اللي تنطلبوا للجميع. ما الحمد لله، الله سبحانه وتعالى اعطانا هذا الرزق هذا، خصنا نحافظوا عليه، نحافظوا على الصدق هو الاول. يعني الانسان كان فيه الصدق راه تيكون كل شيء، والله سبحانه وتعالى تيوفق. هادشي اللي كاين الاخوان. علاش دائما تنكون الانسان دائما يكون صادق ويحاول ما يديش الناس اول حاجة. يعني الناس راه صعيبة الاخوان، والله سبحانه تيوفق. وتنتمنى لكم الصحة والسلامة داخل المغرب خارج المغرب، كلنا خوت مع بعضياتنا الحمد لله، ما كاينش الفرق بيناتنا الا بالتقوى. وتنتمنى نكونوا من الناس ديال التقوى يا رب العالمين. وتحية لكم جميعا، وسمحوا لي لا طولت عليكم هاد 8 دقائق في المثال. انا الهدف ديالي من هاد الشيء كامل هو نشرح للاخوان. كما قلنا لكم دخلوا، مرحبا بكم. اللي بغى يدخل عندنا مرحبا والف مرحبا، وحتى اللي ما بغاش يدخل عندنا مرحبا والف مرحبا. كما قلنا لكم دائما حنا هاد الشيء هذا غير تنفيدوا بعضياتنا، تنستافدوا من بعضياتنا، وخاصنا ننصحوا بعضياتنا. هاد الشيء اللي كاين من هاد الشيء كامل، ما هاد الشيء راه ما نديو معنا حتى شي حاجة. وما بقى لنا الاخوان نقول لكم شكرا لكم على الاشتراكات ديالكم وعلى اللايكات ديالكم، واللي وصل معنا حتى لهنا تنقول لكم الله يحفظكم والله يحفظنا والله يوفق الجميع يا رب العالمين. وكل واحد الله يخلي له اللي عزيز عليه. هادشي اللي كاين الاخوان، راه ماشي باش في المثل الانسان ضروري تدخلوا عندي وتشتركوا عندي. هادشي هذا محبة لله سبحانه وتعالى، هذا هو الهدف من هادشي هذا. الله يجعل المحبة لله. وما بقى للإخوان إلا نصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد، وصليوا على النبي. وتحية لكم جميعا، والله يوفق الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسمحوا لنا الإخوان طولنا عليكم، والله يحفظكم يا رب العالمين، والله يوفقكم يا رب العالمين. وعند الله عنده كل شيء. وشكرا لجميع إخواتي، اسم كما قلنا لكم داخل المغرب خارج المغرب، كنا خوت مع بعضياتنا جميع الدول العربية. والسلام عليكم.